السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ ومكملين مع بعض سلسلة فيديوهات الفاونديشن كورس، ووصلنا لسيشن نمبر 9، الحلقة التاسعة من الفاونديشن كورس. عندنا حلقة مهمة جدا جدا، هنتكلم مع بعض النهاردة عن diagraphs اللي هي الحروف المركبة. What is the meaning of digraph؟ ايه معنى كلمة digraph؟ Digraph it means that we have two letters make one sound. We have two letters، عندنا حرفين بيعملوا one sound اللي هي صوت واحد. هناخد النهارده ال SH وال CH. ال SH بتعمل معايا صوت ال ش ش. CH ش ش ش. يبقى ال SH ش ش وال CH ش ش. تعالوا نشوف مع بعض كلمات معايا بال SH وكلمات بال CH. ال SH بتعمل معايا صوت ال ش ش، ودي من الدايجرافز اللي هي حرفين بيعملوا معايا صوت واحد بس. اول حاجه عندي كلمه شوب، الاس اتش عملت معايا صوت ال ش شوب شوب. listen and repeat، يا ريت نسمع ونردد. ولو اول مره بنشوف الفيديو على البيج او على القناه، ننزل ونعمل اشتراك ونفعل زر الجرس عشان يوصلنا كل يوم سيشن جديده من الفاونديشن كورس. شوب شوب. شيرد شيرد، كلمه شوب معناها محل، الاس اتش هنا عملت معايا صوت ال ش. shared shared بمعنى قميص. shared shared. dishes dishes اللي هي بجمع كلمة dish اللي هي أطباق، الاس اتش عملت معايا صوت ال ش ش. dishes dishes. brush brush brush. cash cash cash، يا ريت نسمع ونردد. cash cash. short short it's an adjective، دي صفة بمعنى قصير، الاس اتش تعمل معايا صوت ال ش. short short short. share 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 اللي هي معناها مشاركة. share share. sheep بمعنى خروف. sheep sheep sheep. الاس اتش من الدايجرافز بتعمل معايا صوت ال ش. كمل مع بعض الكلمات. shut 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 بمعنى يغلق. she اللي هي بمعنى هي. لازم ندرب الاولاد على قرايه كلمات كتير قوي في الدايجرافز من الحروف المركبه، مثلا زي الاس اتش والسي اتش، وننطق الكلمه مره واثنين وثلاثه. ويا ريت listen and repeat، نسمع الكلمات ونرددها عشان نطلع من الفيديو باكبر قدر من الاستطاعه. shower shower اللي هي معناها دش. shower. wash wash اللي هي بمعنى يغسل. wash wash. هنقرا مع بعض الكلمات تاني اللي هي الاس اتش بتعمل معايا صوت ال ش. shop shop. shared shared. dishes dishes. brush brush. cash cash. short short. share share. sheep sheep. shut she. shower shower. wash. دي كانت معايا الجزئية الأولى من الكلمات. تعالوا نشوف مع بعض الكلمات اللي بتبدأ معايا بالسي اتش وبتعمل معايا صوت تش تش تش، زي كلمة ايه؟ child child. السي والاتش هنا من الدايجرافز نطقناها as in تش تش تش. child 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 بمعنى طفل، ودي ليها صيغة الجمع بتاعتها الشاذ اللي اسمها children children children. برضو السي والاتش بتعمل معايا صوت اتشا. cheese cheese اللي هي بمعنى جبنة. cheese cheese. الاحظ كده ان انا بحط زي حرف الت كده قبل الشين، بقول cheese cheese. match match اللي هي مباراة. match. children children، ودي طبعا اللي هي صيغة البلولر، الجمع من كلمة child. child singular، البلولر منها children children. beach بمعنى شاطئ. beach. واخلي بالي ان عندي كلمة beach اللي هي بالبي الخفيفة بمعنى شاطئ، وعندي beach بالبي التقيلة اللي هي بمعنى الخوخ. teacher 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 اللي هي معلم. سي والاتش بتعمل معايا صوت التش. chair chair chair. channel channel اللي هي معناها قناة. channel channel channel. شطرنج اللي هي chess chess chess. chance اللي هي معنى فرصة. chance chance. chain اللي هي معناها سلسلة غذائية. chain chain chain. chase بمعنى يطارد. chase chase chase. هنقرا مع بعض تاني الكلمات اللي هي بالسي والاتش، وقلنا السي والاتش من الدايجرافز بتعمل معايا صوت التش. child
cheese, match, children, peach, teacher, chair, channel, chess, chance, chain, chase. دي كانت معايا الجزئية الأولى من الدياجرافز. تعالوا نشوف مع بعض في جزئية تاني بنتكلم عن حرف الجي والاتش. معايا ليها 3 مواضع في النطق. أول حاجة لو هنطق الجي والاتش بتيجي معايا في نص الكلمة بتكون معايا سايلنت ليتر. يعني إيه مش سايلنت ليتر؟ يعني حرف الجي والاتش أنا ما بنطقوش. الجي والاتش لو جه معايا في نص الكلمة فبيعتبر سايلنت ليتر، يعني ما بنطقوش. زي كلمة إيه؟ right. الجي والاتش هنا سايلنت ليترز، يعني حروف صامتة ما بنطقهاش. بقول right. night اللي هي معنى الليل. 8 اللي هي رقم 8. 8 يبقى الجي والاتش have 3 cases، عندها 3 حالات من النطق. اول حالة لو جت معايا في نص الكلام بتكون silent letter ما بنطقهاش، زي كلمة right night. 8 bought اللي هي معناها اشترى، الماضي من كلمة buy. light بمعنى do. يبقى اول حالة عندي في الجي والاتش بنطقها ازاي؟ لو جت معايا في نص الكلمه الجي والاتش تعتبر سايلنت ليتر. سايلنت ليتر يعني ايه مس؟ يعني ما بنطقهاش. طيب الحاله الثانيه بقى سكند كيس. الحاله الثانيه لو جت معايا الجي والاتش في اول الكلمه لها نطقين، ممكن ننطقها از ج زي حرف الجيم بالظبط كده، وممكن ننطقها زي حرف الغين. لو اسم مثلا من الاسماء زي غاده، الجي والاتش نطقناها از زي الغين بالظبط. غريب نطقنا برضو الجي والاتش هنا زي حرف الغين بالظبط. ghost اللي هي معناها شبح، وجول اللي هي معناها غول. يبقى الجي والاتش لو جت معايا في نص الكلمه بتكون سايلنت ليتر. يبقى احنا عرفنا دلوقتي ان الجي والاتش ليها 3 مواضع في النطق. الموضع الاول لو جت معايا في نص الكلمه سايلنت ليترز، يعني حروف ايه؟ حروف صامته ما بننطقهاش، زي right night 8 part light. تمام. طيب لو جت معايا بقى في اول الكلمه، احنا قلنا في نص الكلمه بتكون سايلنت ليتر. تمام. لو جت معايا في اول الكلمه لها نطقين، يا اما بننطقها زي حرف الغين يا اما بننطقها زي حرف الجيم. زي كلمه ايه؟ غاده، الجي والاتش بيعملوا معايا صوت الغين. غريب، الجي والاتش في اول الكلمه عملوا معايا صوت الغين. طب وليها اصوات تاني برضو الجي والاتش لو جت معايا في اول الكلمه بنطقها ازن ج، زي كلمه ايه؟ جوست اللي هي معناها شبح. وكلمه غول اللي هي جول الجي والاتش مره لو جت في اول الكلام بتدينا صوت الغين، ولو جت في اول الكلام في كلمات تانية او في مواضع تانية بتدينا حرف الجيم. فبقول جوست. يبقى الجي والاتش عندها في اول الكلام نطقين، صوتين، يا اما غين يا اما جيم. جوست هنا نطقناها زي حرف الجيم بالظبط. وجول اللي هي بمعنى غول، الجي والاتش في الكلمه دي نطقناها في اول الكلمه زي حرف الج بالظبط. فبقول جول. طب تعالوا نشوف الموضع الثالث في اخر الكلمه. لو جت معايا الجي والاتش في اخر الكلمه بيبقى نطقها كالاتي: enough. يعني ايه يا مس؟ يعني كلمه الجي والاتش لو جت معايا في اخر الكلمه بنطقها ازن زي صوت حرف الاف بالظبط. زي كلمه enough اللي هي معنى كافي. enough. يا ريت نسمع الكلمات ونردد عشان نستفاد كويس قوي من الفيديو. tough اللي هي معناها قاسي. tough. laugh اللي هي معنى يضحك، الجي والاتش عملت معايا صوت ال laugh. كف اللي هي معناها كحة. كف. rough اللي هي معناها قاسي. هنقرا مع بعض الكيس الأخيرة، الحالة الأخيرة معايا من نطق الجي والاتش. لو جت معايا اتكلمنا عنها في 3 مواضع، بتيجي معايا في نص الجمله بتبقى silent letter زي كلمه right night tight 8 part light. كل دي لو جت معايا في نص الكلمه، لو جت في نص الكلمه كانها مش موجوده بتكون silent. ولو جت معايا في اول الكلمه لها نطقين، ممكن ننطقها زي حرف الغين وممكن ننطقها زي حرف الجيم. طب ولو جت معايا في اخر الكلمه بنطقها ازن زي صوت حرف الاف بالظبط. زي كلمه enough اللي هي بمعنى كافي. enough. tough بمعنى قاسي. laugh بمعنى يضحك. كف اللي هي بمعنى كحة.
rough بمعنى قاسي. طب القاعدة بقى، كل قاعدة ولها شواذ. في كلمات يا مس بلاقي فيها الجي والاتش وبرضه بيكونوا silent letter، زي كلمة ايه؟ زي كلمة هاي، هاي اللي هي بمعنى عالي، ادي الجي والاتش يا مس جت معايا في اخر الكلمه بس هنا ما نطقناهاش. دي حالات شاذه، طبعا انتوا عارفين الانجليزي ده لغه كريزي شويه فما لهاش قاعده ثابته، كل قاعده ولها شواذ. فعندي مثلا الجي والاتش في بعض الكلمات بتكون سايلنت لو جت معايا في اخر الكلمه. احنا اتكلمنا وقلنا ان الجي والاتش بتكون معايا سايلنت لما بتيجي معايا في نص الكلمه، وبرده في حالات لو جت معايا في اخر الكلمه بتكون سايلنت ليترز، حروف صامته، زي كلمه هاي، الاتش جي والاتش هنا ما نطقناهمش. هاي، هاي، ثرو اللي هي بمعنى من خلال، برضو هنا الكلمه دي منتهيه بالجي والاتش وبرضو ما نطقناش حرف الجي والاتش، كانوا معايا سايلنت ليتر. ودي من شواذ القاعده ان الجي والاتش لما بتيجي في اخر الكلمه بتدينا صوت ال وهنا جت معايا سايلنت ليتر، زي كلمه ساي، ساي بمعنى تنهيده، ساي، ساي الكلمة دي منتهية بالجي والاتش وبرده كانوا معايا سايلنت ليتر. يا رب تكونوا ان شاء الله استفدتوا من الفيديو. النهارده اتكلمنا عن الدايجرافز، الاس اتش، سي اتش، الجي والاتش ازاي بننطقها بالثلاث مواضع بتاعتها. عرفنا الجي والاتش في نص الكلمة بتكون سايلنت، في اول الكلمة يا اما غين يا اما جيم، في اخر الكلمة بنطقها ازن. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو. لو اول مره بتشوفوا الفيديو على القناه ننزل ونعمل اشتراك ونفعل زر الجرس، وبسيب لكم لينك القناه في اول تعليق تحت لو بتشوفوا الفيديو على البيج. كنتم مع مس اميره انجلش في الاول جرامر. ثانك يو اند جود باي.